صباح الخير من اسماعيليه. عن النهارده احنا في اسماعيليه، وهنشوف هل 200 جنيه هتكفي يوم واحد في اسماعيليه ولا لا. محدش يتحداني. وهنشوف اسماعيليه للاغنياء بس ولا لا. يلا بينا نتفرج على اسماعيليه. Your next fantasy. هنبدأ كده بشوية قهوة عشان نفوق. من أقدم القهاوي هنا في إسماعيلية قهوة المثلث، دي بقالها تقريبا 50 سنة أو أكتر. ودي كان بيقعد عليها رئيس الراحل محمد أنور السادات، وكان بيقعد عليها عثمان أحمد عثمان، مؤسس المقاولون العرب وصاحب شركة المقاولون العرب، وكان وزير الإسكان قبل كده. طبعا دكتور عبد المنعم اللي كان وزير الشباب والرياضة زمان. وكمان كانت هنا القهوة بتستخدم مخزن للأسلحة الفدائيين أيام حرب الاستنزاف. احنا هنا في نمرة 6، ودي من أشهر الأماكن هنا في إسماعيلية، وكلها بتبقى عبارة عن شجر وجناين. وهنا كمان مكان ليه حاجات تاريخية. هنا أول جندي عدى الناحية التانية من قناة السويس ساعة حرب أكتوبر. وكمان في نمرة 6 هنا استشهد الفريق عبد المنعم رياض. تمام. والمنطقة كلها بتكون خضرة وجناين، وإسماعيلية عامة من الأماكن اللي مليانة خضرة وجناين. وبنشوف هنا الصبح ناس بتنزل تجري، ناس بتركب عجل. هنا إسماعيلية من ضمن محافظات القناة، يعني جنبها السويس وجنبها بورسعيد، وحوالي ساعة ونص من القاهرة. محافظة ينفع تجيها يوم أو يومين بكتير، ومحافظة هادية وفيها جناين كتير ومش زحمة. يعني لو عاوز تهرب من زحمة القاهرة ممكن ساعة ونص هنا تبقى في إسماعيلية. إسماعيلية في كذا طرق ممكن تيجي بيها، يعني في محطة قطر، في سوبرجيت، في باص، في كذا وسيلة ممكن تيجي بيها. بتاخد حوالي ساعة ونص، ساعتين بكتير خالص وتكون في إسماعيلية. عارفين المقابر اللي بتبقى موجودة في الأفلام وشكلها حلو جدا؟ دي موجود منها هنا في إسماعيلية في 5 أماكن، زي إسماعيلية والأنطرة والتل الكبير وفايد، وفي في الجلاء. موجود في 20 منطقة في مصر زي العلمين وغيرها. ودي مقابر بقالها أكتر من 100 سنة، من أيام الحرب العالمية الأولى والتانية، وكان بيدفن فيها الضباط والعساكر اللي ماتوا في الحرب العالمية الأولى والتانية. وهنا كان ليهم طقوس مختلفة لما يجوا يدفنوا الضحايا. كان أول حاجة العربية لما تيجي كان بيجي 6 جنود شايلين الصندوق، وكان بتقدمهم ضابط ودبة كبيرة وقديس، ويبدأوا يضربوهم 36 طلقة. وكمان كان بيبدأ القديس، وبعد كده كانوا بينزلوه ب3 حبال ويدفنوا عليه.
وهنا المقابر كلها مهتمين بيها، لان منظمة الكومنولث هي اللي بتصرف وبتشرف على وجودها، واللي هي تبقى نظيفة وجميلة. المكان حلو جدا وهادي ومش مشهور، يعني مفيش زحمة خالص. اسماعيلية فيها اكتر من 5000 مقبرة من ايام الحرب العالمية الاولى والتانية، وبنشوف الشواهد موجودة اللي هي ناس كان عندها 19 سنة وناس كان عندها 20 سنة، واطفال كمان اتدفنوا هنا. هنا ما تكون حد عنده سنة واحدة، ودي شواهد اللي حد مات في حادثة، كان طيار في حادثة طيران في اسماعيلية سنة 1931، كان عنده 23 سنة. دي شواهد. وكمان موجود شواهد لناس هنود، يعني اللي مدفونين هنا مش بس انجليز وفرنسيين، لا كمان هنود، وفيه مصريين او باكستانيين. زي هنا مكتوب هو الغفور إن الله وإنا إليه راجعون. وبيجي هنا أهالي الضحايا من إنجلترا وفرنسا يجوا يزوروا جدادهم اللي ماتوا هنا. الدخول هنا مجانا لأنه يعتبر مكان سياحي، ومفيش حد بيدفع أي تيكت ولا أي حاجة، مكان مجاني خالص. من ضمن كمان الأماكن اللي هنا مجانا وحلوة جدا الجابة، والجابة دي كلها زي ما احنا شايفين كده شجر، ودي كانت اصلا معموله برضك يعتبر من عمر اسماعيليه، لان دي كانوا عاملينها الانجليز عشان تحمي المدينه من التراب والهواء اللي ممكن يأثر على المدينه. يعني منطقه جميله جدا وحلوه في التصوير، وقريبه كمان من الموقف، يعني هي 5 دقايق مشي بكتير من الموقف، ومجانا من غير اي فلوس خالص. كوبري سلا ده موجود هنا في اسماعيلية، وبقاله اكتر من 150 سنة، يعني تقريبا من عمر اسماعيلية. وده ليه قصة جميلة جدا وأثرت في تاريخ مصر، مش تاريخ اسماعيلية بس، وبسببه اتعمل عيد الشرطة يوم 25 يناير. وهنا كان بيقف الكمين بتاع الانجليز، لان الانجليز كانوا هنا ايام قناة السويس، فكان هنا في كمين ليهم. وهنا في قصة مشهورة قوي بتاعت عربية البرتقال. قصة كوبري سلا دي قصة جميلة جدا. كان الفدائيين على طول بيحاولوا يطلعوا الانجليز من اسماعيلية، فكانوا بيعمل زي أكمنة ليهم. وكوبري سلا ده بدل ما يكون كمين بتاع الانجليز، لا كان الفدائيين عاملين كمين. بدأوا يصنعوا متفجرات يدويا وحطوها في عربية برتقال، وحطوها عند الكمين كده عند كوبري سلا. وبدأ أحد الفدائيين يعمل ايه مشكلة عشان يبعد الفدائيين ويبعد الناس عن العربية وياخدهم بعيد عن العربية. طبعا الانجليز استغلوا الحتة ديت وطلعوا على عربية البرتقال عمالين ياكلوا فيها، وما يعرفوش اللي هي كانت تحتها متفجرات صنع يدوي، وانفجرت العربية البرتقال، وطار الجنود الانجليز وحصلت لهم اصابات كبيرة جدا. وطبعا عشان ينتقموا دخلوا ضرب في شعب اسماعيلية على طول، وكانوا بيضربوا اي حد. ودي كانت اول مواجهة قوية بين الشرطة وقوات الانجليز. وعشان كده يوم 25 هو عيد الشرطة. هنا
النادي الإسماعيلي من أقدم النوادي اللي موجودة في مصر، وهو كان من ضمن 6 ملاعب اتلعب فيها الأمم الأفريقية، وكمان اتلعب فيه كأس العالم للشباب سنة 2009. كمان اسماعيلية تمثل فيها افلام كتيرة زي فيلم الشبح وكمان حلم العمر وافلام تانية كتيرة اتمثلت في اسماعيلية. هنيجي طبعا لميعاد الغداء، وإسماعيلية مشهورة بالسمك طواجن ايه؟ يا لهوي على اللي بالقشطه، دوس بقى. هذا ما لم نسمع به من قبل. والمانجا، فانت لو في موسم المانجا تقدر تجيب مانجا او تشرب عصير. والمطاعم، في هنا مطاعم كتير زي السلطان على النبي وحسن ابو علي للاسماك ومشهوره. وممكن كمان تروح السوق او الحلقه وتجيب سمك وتخلي راجل هناك يظبطه. ودي جداريه موجوده هنا في اسماعيليه برضك بتشرح افتتاح قناه السويس، وكان افتتاح ضخم جدا وجه ملوك وامراء من جميع العالم تقريبا. احنا هنا في شارع محمد علي، وشارع محمد علي ده من الشوارع برضك الكويسة جدا هنا في اسماعيلية المشهورة. وهنا شارع محمد علي كله خضرة وجناين وشجر، وكمان الشارع ده فيه بيوت قديمة من أيام الجالية الأجنبية ساعة ما كانت قاعدة هنا عشان قناة السويس، وكان كل اللي قاعدين هنا كانوا في البيوت ديت كانوا شغالين في قناة السويس. وكمان موجود هنا في نفس الشارع محمد علي بيت ديليسيبس، ودي العربية اللي كان بيركبها ديليسيبس وكان بيعدي على العمال أثناء الحفر. وديليسيبس ده اللي أخد امتياز حرف في قناة السويس وهو مهندس فرنسي. البيت بتاعه لسه موجود، وكمان دلوقتي بقى متحف بس للأسف بيتجدد. والمتحف ده فيه كل متعلقاته، فيه كل حاجة بتاعته كان بيستخدمها. وكمان في رائع حائط، وده أول رائع حائط يدخل مصر، كان عن طريق المهندس الفرنسي ديليسيبس، وده كان جايبه معاه من فرنسا. أشهد أن لا إله إلا الله. مسجد العباسي من أقدم المساجد هنا في إسماعيلية، وكاد يكون أول مسجد متكامل هنا في إسماعيلية. كان زمان في مسجد الجسر، وده كان عبارة عن زاوية علشان وكان موجود في نمرة 6، ده علشان عمال الحفر يصلوا ويقوموا الشعائر بتاعتهم. ولكن أول مسجد اتبنى متكامل كان مسجد العباسي، وكان عامله عباس حلمي. المسجد ده كاد يكون بقى له رينج 100 سنة، المساجد القديمة جدا هنا في إسماعيلية. وجامع المطافي ده من أقدم الجوامع برضك في إسماعيلية، والمأذنة ديت اتصابت قبل كده بدانة إسرائيلية وتم تجديدها وإصلاحها. وده مبنى الإرشاد موجود برضك في إسماعيلية، وده مسؤول عن الملاحة في قناة السويس. وعلى فكرة قناة السويس اتقفلت 6 مرات قبل كده، يعني المرة اللي فاتت دي ما كانتش أول مرة تتقفل. وهو هنا المبنى بيبقى مسؤول عن سلامة الملاحة في قناة السويس. قناة السويس ده ممر مائي اصطناعي وبلغ طوله حوالي 193، ويعتبر من أهم الممرات الملاحية علشان بيعدي في قناة السويس دي من بين 8 ل 12% من حجم التجارة العالمية. وكمان الممر ده بيوفر على السفن حوالي 15 يوم بدل ما تاخد رحلتها عن طريق رأس رجاء الصالح، لا هي بتعدي من القناة على طول، وبتوفر حوالي 15 يوم من مدة الرحلة. واسماعيلية كمان ينفع للعائلات واللي معهم أطفال، يعني في كافيهات كتير في اسماعيلية. وفي آخر اليوم ممكن تاخد مركب من على الكورنيش، وبيكون في حدود 10 جنيه، بيمشي حوالي ربع ساعة. وكده نبقى خلصنا اليوم النهارده في اسماعيلية. اسماعيلية فيها حاجات كتير، فيها لسه متحف، فيها حاجات كتير احنا ما خلصناش في الفيديو. طالما وصلت لهنا ما تنساش لايك وشير وسبسكرايب. باي.